يا صباح النور. اللي عنده فقر الدم خفيف والا قوي والا ما ياكلش اللحم كيفي انا، عليه بالسليطه هذه والله بنه ومنفعه ما فماش. اقعدوا معايا وشوفوا طريقه التحضير. ناخذوا العدس بعد ما غسلناه نصمتوه مع شوية ملح وسنة ثوم. بعد ما يطيب العدس نتاعنا نخليوه يبرد، نقص عليه كعيبة طماطم بعد ما نحيو الزريعة نتاعها، شوية بصل، شوية فلفل. والفلفل لنا انا اخترت انه يكون حار، ثم تنجموا تعملوا حار والا حلو. شوية خيار، شوية betterave، وال betterave لنا انا فورته ما صمتوش، شوية معدنوس مقصوص جيد، رشة الملح لابد منها، شوية زيت زيتونة، ونخلطوا السليطة متاعنا. ولنا اللي يحب يزيد عصيرة قارص ما فيها باس، القارص يعلي القيمة الغذائية متاع السليطة متاعنا. نزينو بالطن، كعيبات زيتون، وهكا السليطة متاعنا حضرت، راهي بنينة بنينة بنينة. إن شاء الله تاكلوا صحة وبشفاء.